اليوم راح يكون عن سلسلة TNA Craft، واليوم وياي طبعا رهف بنت خالتي، وهي ويانا بالسلسلة. طبعا ما راح تلعب هواية، بس راح احكي لكم قصة صغنطوطة. القصة هي كنا نلعب ونصور ونضحك هاي، وبس للأسف قاعدين نجمع، يعني سوينا caving وياكم، بس انحذفت المقاطع، صح رهف؟ فصدقوا بينا، كل شيء لقيناه مو من ال creative. فيلا نبدأ. يلا let's. وطبعا رجعنا لكم، تمام. طبعا هسه احنا نبني بيتنا اليوم، نبني اليوم لو بالحلقة الثالثة؟ خلي بالحلقة الثالثة أحسن، مو صح؟ ايوه، اليوم. يلا. تمام، طبعا احنا حنبني ونرجع لكم عمود نركز اكثر. bye. وطبعا رجعنا لكم. بعد بناء البيت الاسطوري، طبعا كل وحدة لها طابق. طبعا انا طابقها اللي فوق. أنا طابقي اللي جوا. طبعا الاساس ونرجع لكم للاساس وياكم. السؤال، الأثاث صغير، نأثث وياهم. يلا. يلا خلينا. طبعا حنروح ناخذ اسرتنا من القرية وشيء هو فهم. شوفي، احنا هم اكو اشياء عفناها بالصناديق. اي والله، بس تعرفين من بيتنا اللي فين هي؟ انت اللي جواني اللي فوق، اختي سريرك هم. سرير، كل شيء، الباب هم ناخذه. لا، الباب عادي. نصنع لو ناخذ؟ عندنا باب. هاخذ منهم صندوق. دم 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 دم، استغفر الله. طبعا ايش هذه البيوت المو حلوة مال القرويين؟ هذا البيت الاسطوري. هي والله هاي عمارة أصلا. عمارة، اي والله، بس بيها غرفتين، اكو هيك عمارة فاشلة. اي والله. الضوء كلش قليل. إيش كلش قليل. طبعا هنا احط فرني. أنا لسه أصنع فرن، راح أجمع stone. منين أجمع؟ ماكو stone بهت. روحي الشيستم. stone، بس شو اسمه مال القرويين هاي. مال الهاي اسمه. مال البيوت. مال. بس قروي. اخذي بوقي. أبوك هسه أبوك خلاص. هسه ناس قلنا السرقة حرام، هم يسرقون بماينكرافت. اكو ناس يقولون ها ها ها، انا سويت chest plate ات واحنا عنا. يلا يلا، شو اسمه، حطهم. شوفوا طبعا ايش سويت. شو سويت؟ شوفي. رهف، الطيق الطيق. كيفك؟ يعني شنو بكيفك؟ كيف حطيت طاي؟ طيب. ترى سويت بنطلون واحد يعني. واحد يعطيك البنطلون. لو اعطيك الخوذة. يلا اعطيني خوذة. قد عندك chest plate اثنين. لا. واحد لي احتياط وواحد لك احتياط. إيه. تشبع موارد؟ ها هي. راح اصعد فوق. انت ايش حاطه ببيتك؟ ديكور بقى بس يقضينا. اعطيك وحده؟ اعطيني اياه. لو عندي يعني، يمكن عندي، لا ما عندي. يدور يم القرويين. نحط الأفران، نحط هنا. طبعا عبالكم حينتهي المقطع؟ لا لا لا، احنا قاعد نستكشف القرية وياكم. طبعا انا حجمع يقطين وهاي وهيك. رهف، تريدين يقطين ولا حتجمعين انت هواي اصلا؟ لا، تريدين تجمعين stone، بعدين بدي أسس. دقيقة، يمكن حقدر افتحها. اضعها شنو؟ شنو؟ يا رب تنفتح. وضع رهف، بس هي شنو؟ مو قليلة. لا، bunny cool. طبعا زين، رهف، نروح نجيب الأبقار وهاي. يلا، عشان بعدين أقفل. يعني نجيب أبقار وهاي نحطهم بالحظيرة، يعني بالحظيرة الآن، وسويتها جابة بيها ثلاث أبقار، تمام؟ يلا. وين هذا أكل في البيت؟ يعني نكمل. لا رهف، خلنا لا، عود ورا الكواليس أساسية إذا تريدي. هو بس شو اسمه، هو بس هاي أصنع فرن وبس. رجع أصنع فرن عندك. مستحيل. دعم دعم، مو دعم، diamond diamond diamond. احنا مو عندنا diamond، قاعد اغني لل diamond هذا. ما شاء الله. طب احنا هسه نرجع لكم. رجعنا لكم. شوف شو لقى بالقرية، اخذه. يلا أختي، أنا هم لقيت مثله. تحطي ببيتك. إيه، هحط. واحنا ليش نقول بيتي؟ غرفتك. لقيت صندوق، ايش بيه بالله؟ wow، بيه هواي اشياء زينة. ليش؟ شوفي، يعني ثلاث اوراق وخبز، انت خرايط، خاف اكو كنز لو شرب. لا، هني كذا. تمام، طبعا وبس هيك، هاي كانت نهاية المقطع. ان شاء الله عجبكم، حبيتوا. اذا حبيتوا تنسون تضغطون like وتشتركون بالقناة. تفعلون جرس التنبيهات، وبس. مع peace.